مرحبا معاكم شيف طاهري، واليوم راح أقدم لكم الأكلة المصرية المشهورة كشري. هذه الأكلة شيء عجيب روعة، لازم تجربونها. خلنا نبتدي بالمقادير. الشيء الأساسي في البداية هي حمصة البصل. كل شيء في الكشري تطلع من حمصة البصل هذه. الدهن اللي نستخدمه هني راح نستخدمه مع صلصة الطماط، وراح نستخدمه بعد في نفس الوقت مع الرز المصري اللي راح نسوي فيه الكشري. الحين ناخذ البصل اللي عندنا المتقطع، نحطه في الدهن الحار ونقعد نحرك فيه لحد انه يبتدي شوي شوي يتغير لونه ويتحمص مثل ما انتم تشوفون. يعني كل 3 4 دقايق اللون يبتدي يتغير لغاية ان احنا نوصل الى اللون اللي احنا نحتاجه، اللي بيكون عبارة عن اللون الذهبي او البني الفاتح مثل ما مبين قدامكم في الصورة. اول ما نوصل لهاي المرحلة خلاص نبتدي نشيل البصل من الدهن، وبعدين نحتفظ بالدهن لأنه راح نستخدمه مع صلصة الطماط والرز. مثل ما قلت لكم في البداية ان هاي هو اساس الكشري، وفي وايد ناس يغلطون انهم يستبدلون الزيت بزيت جديد وهذا الشيء يؤدي ان طعم الكشري شوي يتغير. ننتقل الحين الى صلصة الطماط. صلصة الطماط بسيطة جدا. في البداية نجيب الجدر ونحط فيه الطماط اللي عندنا، الطماط المفروم، ونخليه لين يبتدي شوي يغلي. عقب ما شفنا الفقاعات هذه اللي تطلع نضيف عليها المقادير اللي هو البصل اللي احنا سويناه في البداية، شوية خل، ملح، فلفل بارد، كمون وفلفل حار ومعجون طماط. الحين نحرك الصلصة على اساس ندمج جميع المقادير مع بعض، وبعدين نضيف عليها الفلفل البارد والثوم، ونبتدي نواصل في تحريك الصلصة هذه. واذا شفتوها شوي بدت تنشف تقدرون تضيفون عليها شوية ماي وتخلونها لين تبتدي تغلي. عقب ما شفناها بدأت تغلي خلاص نصك راس الجدر، نخليها لمدة 4 دقايق أو 5 دقايق على أساس بعدين بنضيف عليها زيت البصل مثل ما تشوفون قدامكم. أنا قلت لكم في البداية هذا هو أساس الكشري. بعد ما نضيف الدهن نحركه شوي ونصك راس الجدر مرة ثانية ونخليه تقريبا لمدة 10 دقايق لربع ساعة لين تجهز. وفي هاي الفترة احنا نقدر نبتدي بالرز مال الكشري. الرز مال الكشري طريقته شوي تختلف عن باقي انواع الرز، لان في البداية ما بيكون في ماي، في البداية راح يكون مجرد الدهن مال البصل اللي احنا محتفظين فيه من اول البرنامج. فاحنا نسخن هاي الدهن ونضيف عليه الرز. مثل ما تلاحظون ان الرز في البداية يكون تقريبا شفاف، لكن لما احنا نبتدي نحركه مع الدهن الساخن اللون ماله شوي يبتدي يتغير. فاذا وصل الى هاي المرحلة هني نضيف عليه العدس البني. عقب ما ضفنا العدس البني نخلطه شوي ونخليه دقيقة واحدة، ونضيف عليه الكمون والملح. بعد ما نضيف الكمون والملح لكل مقدار كوب واحد من الرز نضيف 1 وربع ماي، تذكروا هاي الشيء. ولكل مقدار كوب من الرز يكون نصف كوب عدس. الحين تغطون راس الجدر لمدة دقيقتين، ونرد نفتح راس الجدر مرة ثانية على اساس نخلطها شوي، وتردون تغطونها على نار هادية لحين ما ان العيش يستوي. وفي هاي الفترة احنا نقدر نشتغل على المعكرونة والسباجيتي اللي راح نخلطهم مع العيش بعدين. فناخذ جدر ونمليها بالماي، وبعدين نضيف عليها شوية ملح وشوية دهن وننطرها لين تغلي. اول ما شفناها بهاي الطريقة نضيف عليها المعكرونة والسباجيتي ونحركها شوي على اساس لا يلصقون في بعض، ونخليها تقريبا لمدة 10 دقايق. المفروض بعد ما تكون المعكرونة جاهزة بتكون بهاي الطريقة. خلاص هني نقدر نشيلها ونصفيها.
واهم شيء في هاي المرحلة انكم تضيفون شوية الدهن البصل اللي احنا في البداية خذيناه، تضيفونه على المعكرونة والسباجيتي على اساس لا يتلصقون في بعض. في هاي المرحلة نقدر نشيك على الرز مالنا، بنشوف ان الرز يكون المفروض جاهز. ناخذ الرز نشيله من فوق الغاز على اساس نخلطه مع المعكرونة والسباجيتي. وبعد في نفس الوقت الصوص مالنا بعد بيكون جاهز، بعد راح ناخذه حق التقديم. الحين وصلنا الى المرحلة الاخيرة، ناخذ جدر كبير ونفضي فيه بشكل طبقات الرز والمعكرونة. نخلي طبقة من الرز وطبقة من المعكرونة وعلى هالشكل لغاية ما نترس الجدر هاي، وبعدين نخلطهم. ولما نوصل الى الشكل النهائي حق الرز نكون احنا هني جاهزين حق التقديم. طبعا الشكل النهائي حق الرز بيكون بهالشكل مثل ما تشوفون. الحين نروح للتقديم. لما نيجي حق طبق مميز مثل طبق الكشري، هني لازم يطلع الفن في التقديم. في النهاية تقدرون تقدمون هاي الطبق بالطريقة اللي انت تعجبكم، واهم شيء بألف صحة وعافية. اتمنى ان هذا الفيديو نال اعجابكم. لا تنسون تعملون لايك وتتابعوني على هاي القناة. معاكم شيف طاهري، مع السلامة.